السلام عليكم. السلام. من سيناء، أرض الفيروز، منبر الأنبياء، إلى الفيوم، واحد اليوم. بداية اللانهاية يوم، الفيوم وواحد اليوم، بداية اللانهاية جمع أيام. من هنا صحراء الفيوم، من بعد ما فتحنا بمثلث سيناء منبر الأنبياء، ومن هناك وعي معنى السين، سيناء منبر الأنبياء، أرض الفيروز، ومنها إلى الألف يوم واحد اليوم. سوف نرى ما يسمى على الواقع من خلال الإنتاج الواقع القائم على واقع نرى ما يسمى آلات الديمومة، وبها 7 سوائل يعمل بالديمومة القائمة على الدفع الذاتي من خلال المياه. وقال العزيز الرحيم سبحانه وتعالى: وخلقنا من الماء كل شيء حي. فيوجد لدينا هنا 7 سوائل، هذه ال7 تشكل لنا 7 أيام نواة 7 المثانة، أي مفتاح، ومفتاح هذه 7 أيام يشكل لنا مثلث الأهرامات. وعندما أتاه العلم اتقهر البعيد ومات، لأننا نريد أن نوصل مثلث ميت 60 70 فوق 70، وبعد ذلك نحيا بداية اللانهاية إحياء، إن كان يوجد حياء من خلال ما يقال ونسمعه.
فمن ال1000 يوم واحد اليوم بداية اللانهاية أيام، يكمن في باطن هذه البلدة المكرمة، وإن لم تعرف فاسأل الأنبياء، من أتى من مثلث الأهرامات مفتاح حتى يصل ال1000 يوم واحد اليوم. وصل عدلنا الألفية، يوم الله ميقاته 4 أيام، وفي باطنهم 4 حرم نواة العام. فوجب علينا أن نبحث بعد هذه الألفية على اليوم المؤدي لتكامل هذه الألفية. أين ثبت هذا الواحد القائم على هذا اليوم؟ أين ذهب؟ وإن ذهبت ذهبوا. فعندما تعي أن المفتاح يشكل لنا الأهرامات كمثلث وله 3 أضلاع وليست ب4، نعي أنه مفتاح ال1000 يوم. فمن هنا نعي أن سيناء، السين مفتاح، النون نواة العلم، مد ارتقت إلى الله واستوت على الجودي كظل ذي 3 شعب ينتصب أمامك. الألف أي الهمزة المنبسطة على الأرض إلى أن يظهر لها واحد يرفعها. تشكل ارتقاء. فسيناء منبر الأنبياء، يكون لنا جبل الطور مقياس. إن لم نرى هذا اليوم فنرى الطور، لعل وعسى أن يكون هذا الطور مقياس لأنعام لا نعي عن علمها شيء. فمن هنا من ال1000 يوم وواحد اليوم، بعد ما أن فتحنا بمثلث سيناء تباركت بالزيارة وسجل فيها ما تراه من قبل وستراه من بعد من آلات، لكل منزل آلة توفر الماء والكهرباء، أي لكل مسكن. لأنك سوف تعي أن هذه الآلة المسمى بآلة الديمومة ستغزو منازلنا أينما زلنا. فإلى أن يأتي هذا اليوم التي به تغزو آلة الديمومة تاريخ كل إنسان من خلال ميقاته التي ستوضع عنده الآلة آنذاك، نقول أن ال7 مفتاح كما ذكرنا: 1 يشكل لنا الظل، 2 أم الأزواج، 3 مثلث، 4 يوم الله، نجم زائد شمس زائد قمر زائد أرض أم الأزواج، 5 تكون من هذه المادة نواة المناسك حتى نتمكن من البناء للكعبة أي المكعبات. 6 أول الأزواج، هذه ال5 ستنجب رقم 6 يشكل أول الأزواج. وكنتم أزواجا 3، منهما ال7 المثاني، نواة هذا الظل ومقياسه ال7 أيام. أين ال8؟ وجدوا لنا هنا 7 سواء، وهذه ال7 تشكل ال7 المثاني،
وهذه السبعة المثانة لهما ثامن حتى يسمى بقانون حملة، إلى أن نعي أنه خير من يحمل لواقح الرياح، أي مثلث نواة الذرة لواقح الرياح، خير من يحمل ذرات مجسمة كونية نعبث فيها، أم كما علمنا الله بنيان مرصوص. فعندما نعي الثمانية حملة عرش الرحمن سنعي أن لهذه السبعة سوائي سائية ثامنة حتى نعي كيفية وضع الديمومة عليهم. حتى بعد الرقم الثامن نرى التسع فلق الإنسان حتى يرى من يحمل وما هو المحمول وما بداخله من محاميل. 0900. تسع فلق الإنسان حتى يتمكن من رؤية حملة عرش الرحمن، ويشكل 9 أصفار. هذه ال9 أصفار يشكل لنا فلق الإنسان حتى يبحث كما نبحث على اليوم المكمل لهذه الألفية اللي تشكل لنا يوم الله، خير من مشى بيوم الله على الأرض الصحابة والأنبياء. ونبحث بعد هذا اليوم على رقم 8 ك7 سوائي، إلى أن نعي أننا من سيفلق مما تكون من هذه السبع وهذه الثمانية حتى نرى الحملة والسبع. علنا أن نأخذ بالأسباب بعد هذه ال9 أصفار المشكلة 9 أهلة ميلاد الإنسان، ويشكل فلقة من بعد ما حملت إلى أن يرى من يحمله وصى عليها 3 أمك ثم أمك ثم أمك حتى نعي أنها نواة المثلث، حتى تسأل وتقول ما إيه المثلث ده؟ أنا هخرم عينك إن لم يكن بأذنيك خرمين، سيكون لك ثالث علك تهتدي إلى ما يسمى 10. بعد أن فلق الإنسان من هذه النواة وجب عليه البحث عن ما يسمى رقم 10، ويسمى تكامل نواة المنظومة الصفرية وليست الرقمية، لأننا لم نخلق بعد عندما لا نعي عن قانون الديمومة الشيء. تمام.